سلام البنات، اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم جوج ديال الانواع ديال لاكلاص. بالنسبه للمقادير كالتالي: غادي نحتاجو 200 ملل ديال القشده الطريه ونضربوها بالضراب الكهربائي. غادي نحتاجو بواطه ديال النسلين، غادي ناخذ منها النص والنص الاخر غادي نديرو في لاكلاص الاخر. ونضيفو بسكوي اوريو مهرمش. بالنسبه لاكلاص الثاني غادي نحتاجو 200 ملل ديال القشده الطريه ونزيدو النص الاخر ديال النسلي. ونضيفو بسكوي مهرمش، يمكن لكم تختاروا اي نوع ديال البسكوي اللي بغيتو. غادي نحتاجو ربعة ديال الفريز مجمد ومطحون، دخلوا الفريغو لمدة ليلة كاملة. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم وبالصحة والراحة.